صار عندي اشتباه بالولادة، رحت هناك قالوا شو تسمي هاي بنيه؟ قلت لهم ايه. رحت للبيت لان عندي ايه، صار ايات اثنين. هاي السنة العاشرة، 10 سنين هنا صار لنا هنا بكردستان. اهل وين؟ اهل صلاح الدين. والله وضعيتنا شو تسوي؟ زينة مو زينة، زينة مو زينة الوضعية مالتنا هنا، يعني من ناحية الاكل ولا قليل مو كل هذا، لان عائلة كبيرة كبيرة ما لاحق لها. جهال مالتي 26. عندي بنيه كردستان ما سميتها لان كردستان ما قصروا ويانا. كردستان لمونا ودارونا الاشايز والسيطرات وحتى الكراده البرة، يعني ناس حبابين، ناس ماكو يجي. بالولادة صار عندي اشتباه بالولادة، رحت هناك قالوا شو تسمي هاي بنيه؟ قلت لهم ايه. رحت للبيت لان عندي ايه، صار ايات اثنين، حتى بالغذائيه بالهذا قالوا لي يابا انت تزوير، عندك تزوير مزور. قلت لهم يابا هاي جنسية وهاي جنسية، صار عندي اشتباه بالاسماء، وهسه عندي ايتين. ما صار عندي اشتباه بكثر العدد هواية وبعد ما اسيطر. حتى بالمدرسة هن اثنين من صف سادس دزوا علي المعلمين تعال جاي يمتحنونها شفهي بالورقة، قالوا هاي اسمها سعد احمد مصلح وهاي سعد احمد مصلح، شلون نعرف ورقة هاي من ورقة هاي؟ قلت له سموها باسم الام، لان اني من كل وحده ايه، نسواني اثنين، مو عندي ثلاثة، اثنين، وحده باسم ايه وهاي باسم ايه على امهاتهم. عافوني يعني ما سموا باسمي. لا والله نوبات تيه من يسالني واحد عدد لي اياهم اظل صافين هذا، لان هواية عدد هواية. قالوا لي هذول شو توكلهم هذا؟ قلت لهم اسوي لهم جدر مال تمن وبيدي هيك اسوي لهم تي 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 واذب لهم هيك.